السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا هذا الحمام هذا، اللهم بارك، اللي هو فيه واحد الديكور واحد الجمالية لهذا الحمام هذا. هذا الحمام اللي هو تكلفنا به كله من البداية حتى النهاية، يعني ملي شدينا في الاول، يعني غير درنا لي المرطوب ديالو بال plancher ديالو بالجليج بالديكور، مسائل كاملة تكلفنا بهذا الحمام هذا، اللهم بارك. على العلم بأن هذا الحمام تكلفنا به ولحد الآن صاحب هذا الحمام ما تنعرفوش، ما عمرني ما شفتو، كنتعامل معاه غير على بعد، يعني غير في الواتساب، هو يعني خارج من الديار المغربية. وكنشكر الجالية كامل اللي كيتعاملوا معايا بزاف، كيثيقوا فيا، وهذا كيعطيني يعني مجهود باش ندير واحد المجهود اللي هو أكثر، ونزيد الحمد لله في العمل ديالي، ونعطي نكون يعني ثقة في النفس. هذه يعني الثقة ديالكم كفاية كتعطيني الثقة في النفس باش نزيد عاوتاني نطور من المهارات ديال الخدمة ديالي، وتكون الثقة والإتقان في العمل. كنشكركم بزاف. هذه هي النهاية ديال هذا الحمام هذا اللي هو تكلفنا به من الأول حتى الآخر، بال design ديالو بالجليج المسائل كما كتشوفوا، اللهم بارك. الشكل ديالو فيه قويسات 3 والبريمة حتى هي، وال banquette على اليمين وعلى الشمال. ال plafond درناه غير بالبيدق باش يجي خفيف، اللهم بارك. يعني الشكل ديالو هو هذا، plafond كيف جا البيدق ابيض وجا ضاوي وباين، اللهم بارك. يعني هذه النهاية ديال هذا هو الشكل ديال الحمام النهاية. وتحياتي لكم. اللي بغى يخدم شي حمام مرحبا، سواء كنتي داخل المغرب او خارج المغرب وما عندكش اللي تكلف لك فمرحبا، حنا راه تنتكلفوا يعني بالحمام، يعني سواء عندك سواء من الخدمة ديالتنا او ما عندكش اللي يجلج لك ولا شي حاجة، مرحبا، حنا كنتكلفوا بكل شيء. وتحياتي لكم والسلام عليكم.